بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله عز وجل اصطفى من خلقه الأنبياء، واصطفى من الأنبياء سيد الرسل نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وأنزل عليه القرآن الكريم آيات بينات لينقذ الناس من الضلالة إلى الهدى ومن الشقاء إلى السعادة. وقام النبي صلى الله عليه وسلم معلما ومرشدا لأمته ومذكرا لها بالله سبحانه وتعالى. وأنزل الله على نبيه في آيات التشريع: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. أمر الله والمؤمنين أن يذكروه الذكر الكثير، والذكر الكثير هو ما أخذ أكثر وقت الإنسان. فإذا قدرنا الليل والنهار 24 ساعة، أكثرهم 13 ساعة، النصف 12، أكثر من النصف أكثره 13 ساعة. فكأن المؤمن يطلب منه أن يذكر الله عز وجل أكثر الزمن وأكثر الوقت. والله عز وجل ذكر للذكر أشكالا، بين أولو الألباب أهل اللب. فلما نقول في أهل اللب بيخرج معنا أهل القشر. أهل اللب أولو الألباب، أهل العقول والقلوب، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. فالشيوخ رضي الله عنهم منهم من أخذ الذكر القائم وقد عملوا بكتاب الله، ومنهم من أخذ الذكر قاعدا، ومنهم من أخذ بكتاب الله سبحانه وعلى جنوبهم. معنى ذلك أن الإنسان ليس له غير هذه الحالات الثلاث: قائم أو قاعد أو مضطجع. فمعناها على المسلم أن يذكر الله في كل أحيانه، قائما وقاعدا ومضطجعا، أن يقوم بذكر الله سبحانه وتعالى. ونحن اجتمعنا بفضل الله لنظهر ذكر الله عز وجل للخلق. الله عندما أمر بالذكر أمر بذكر القلب، فقال تعالى: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. من أغفلنا قلبه، ما من أغفلنا لسانه، من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. ولو سألنا القرآن أين موضع القلب، نسأل القرآن أين موضع القلب، فيقول الله تعالى: إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. والنبي أشار إليها عندما وضع يده وقال: إنما التقوى ها هنا، إنما التقوى ها هنا. والقلب هو المضغة التي وردت في حديث الرسول المصطفى في الصحاح: إن في الجسد مضغة، أي قطعة لحم، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب.
فالقلب إذا ذكر الله، ذكر اسم الله الله في القلب، هذا يعطي الإنسان انطلاقا لدوام مراقبة الله. ذكر الله هو المفتاح الموصل إلى قول الله تعالى: وهو معكم أينما كنتم. أن تعلم أن الله معك حيثما كنت، في بيتك أو سوقك أو طريقك أو مدرستك أو معملك، وهو معكم أينما كنتم. فالذاكر لله إذن ذكر القلب. الذكر هو المراد منه حضور القلب مع الله في كل الأحيان. وفي مذهب التصوف عند النقشبنديين رضي الله عنهم سارعوا ولازموا حفظ الأنفاس، أن يحفظ النفس أن يخرج أو يدخل إلا على ذكر، فيكون ذاكرا لله في كل أحواله، فلا تجده في لحظة إلا وهو مع الله. لذلك إن نطق فبالله ينطق، ولله ينطق، وباسم الله ينطق، كل ذلك ليوجه القلوب إلى الله ويدل القلوب على الله. والذكر كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم به مع أصحابه. فلو رجعنا إلى سيرة النبي عليه الصلاة والسلام لرأينا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى الفجر بقي في مصلاه يغمض العينين وهو جالس إلى طلوع الشمس، والصحابة وراءه كلهم جلوس، لا يتغير ولا يتغير أحد عن مجالسته. وبقي الأمر بعد النبي عليه الصلاة والسلام في زمان سيدنا أبي بكر كما هو عليه، كل المسلمين يجلسون، أخذوا بحديث الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة ثم جلس يذكر الله حتى تطلع الشمس كان له كأجر حجة وعمرة تامتين. وفي رواية أخرى: من صلى الفجر في جماعة ثم جلس يذكر الله حتى تطلع الشمس كان له كأجر حجة وعمرة مقبولتين. فكان الصحابة كلهم يجلسون هذا المجلس. وبقي المجلس في حياة سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه إلى أن استشهد رضي الله عنه. وفي السنين الست الأول من حياة سيدنا عثمان كان الناس يجلسون هذا المجلس إلى أن حصل هناك بعض التشويش في الدولة بسبب بعض أعداء الدعوة والإسلام، فعندها قام الشيوخ إلى البيوت وبقي مجلس الذكر قائما في البيوت، أما في المسجد فتوقف. فنحن الآن بتوفيق الله عز وجل نعيد حالة الصحابة مع رسول الله عز وجل